السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. شوفوا اليوم أنا وش وصلني. كومونديت توابل مغنية، الله يبارك ما شاء الله. ناس توجد حوايج اخرين، انا نوجد التوابل. شوفوا الله يبارك، نفتحهم معاكم. déjà هذا اللي فتحته خدمت به اليوم. نشوفوا واش بعثولي. الله يبارك. تما توابل اساسية وتوابل كما نقولوها توابل خاصة وتوابل اساسية. مانيش كذا نديرهم في اشهار، كذا نوري لكم برك واش وصلني وخلاص. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوف الله يبارك الله يبارك الله يبارك. الريحة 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 الريحة، واش نقول لكم، واحد الريحة تكون ناكلهم خضر. خاصني نزيد لكم مازالوا قولوا بالك. شوف كركم، فلفل الكحل، قرفه مرحيه، قرفه عواد، شوربة فريك. الله الله، استنى تشوفوا. شوفوا الله يبارك، تاع طاجين الحلو خاص بالكاري. إيه الله يبارك الله يبارك، تاع السمك. يعني توابل واش نقول لكم، كاين مازالوا. دوك تقولوا هادو كلشي حدير بهم. دوك ندير بهم انا ونمد منهم voilà. هيا شوفوا سكنجبير، كلشي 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 كلشي. شوفوا الله يبارك الله يبارك، باش نعاود بهم السوق. عبالكم نموت على التوابل، راه من التوابل شو نقولك ساكنين في دمي. ناس توجد حاجة اخرى، انا نوجد التوابل. كومونديتهم الله يبارك، شوفوه ما شاء الله. كوموندوهم يوصلوكم. وبعثوا لي معاهم هديه، رحيوه صغيرة. كي درت deux packs بعثوا لي زوج رحيوات صغيرين، وحده مديتها وحده حكمتها ليا، دوك نوريها لكم. الرحيوه اللي بعثوا لي زوج، يعني parce que درت deux packs بعثوا لي زوج ما شاء الله. وحده مديتها وهذه حكمتها ليا. دركا نعمر هاد القرع هادو هكا، درك نعمرهم ونرجع لكم. شوفوا الله يبارك، واحد الريحة والله العظيم. قد ما نقول لكم الريحة تقدروش تصوروا، تاع التوابل الجدد يهبلوا يهبلوا. فيهم الاساسيات، فيهم تاع الحريره، فيهم تاع الجاري، فيهم كلشي، يعني كلشي كلشي كلشي، يعني يهبلوا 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 ما شاء الله. نشوفوا شوية هذه، هاي القزبر، سكنجبير، تاع البوراك، شوربة فريك. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. توابل اني ستفتهم. شوفوا تاع البوراك، كروية، تاع الدجاج، تاع الحريره، surtout تاع الحريره بعد، فلفل حمر حار، فلفل حلو، كزبر. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوف تاع السمك، تاع الزيتون، تاع السلاطه، قرفه عواد وقرفه غبرة، كاري، كركم. شوف الله يبارك، كمون، تاع الشاورما، السمك، سكنجبير، تاع الحريره، surtout تاع الحريره بعد. حريره حريره، كيري دجاج. الله يبارك ما شاء الله. يعني شوف انا نحب التوابل، نحب كي نحط كيما نقولوها. شوف ما شاء الله. دركا نحطهم في القراعي تاعهم هادو. قلت كان عجبتني ثاني غير الرحيوه هذه تهبل، surtout تاع زربه، حطي حبه بصل ولا طماطم ولا تشك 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 وهي ترحات. نحطهم في القراعي كما قلت لكم قبيل ونرجع لكم. هادو هما التوابل تاعي، استفتهم في القرع. هادو اللي كانوا بزاف وكل، parce que قلت لكم درت deux packs، كل pack فيه زوج سكاير يعني من هادو معمرين بالتوابل كيما هكا، معمرين بالتوابل كما تشوفوا. راني فرغتهم هادو، دوكا نستفهم لهنايا في هذا. شوفوا هادو اللي مازالوا لي شوية في الشكاير، ما كفاونيش القرع. من بعد نزيد نشوف اذا كان عندي نزيد نفرغ فيهم هكذا كيما راكم تشوفوا. الله يبارك ما شاء الله، واحد الريحة حتى عاد خشمي يحرق. واش حنقول لكم، ريحه التوابل. انا اليوم العطار اللي يبيع التوابل. نتمنى يعجبكم الفيديو وتستفادوا من هاد التوابل، وما تنسوش الاشتراك والاعجاب، كما نقول لكم دائما اذا كان حبيتوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ومرحبا بكم دائما. وهذه هي وصفتي تاع نهار اليوم، انا اللي درت لكم التوابل مشكلة من كل شيء. هاي فلفل احمر حار مطحون، قزبر مطحون، كل شيء يعني فلفل الكحل. وهادو الصغار اللي راح نحطهم في هذه درك نستفهم فيها. واللي عجبني اكثر واكثر نزيد نعاودها لكم، هاد الرحيوه لكم دزولي زوج parce que درت deux packs، عجبتني بزاف. كما قلت لكم نتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ومع السلامة ورمضان كريم.